السلام عليكم. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنتعلموا كيفاش نبوزيسيونيو ان اسكيس في لوتي كاتيا. نبداو على بركة الله. كما كنبداو بارت ديزاين، كنعطيو ان نون كالكونك. فوالا ديال البلاتفورم ديال كاتيا. كنختارو ان بلان كالكونك كيما كان. دونك نختارو بلان Y Z، كنمشيو هنا اوتي اسكيس. فوالا وكيعطينا هو البلان دو دي ديالو. فوالا دونك نختارو هاد الاسكيس هذا اللي هو مربع، ونحاولو نبوزيسيونيوه selon les deux axes x y et les dimensions ديالو اللي هما الطول والعرض. كنمشيو هنا ل contraintes، دونك هي الطول بالنسبة لي ديمونسيون ولا لا كوتاسيون. فوالا دونك نديرو هنا 40. الا لاحظتو كيولي داك لو تري كيولي فيغ، دونك حنا لو بوت ديالنا هو نردو كلشي كاع لي تري يكونو فيغ. الا لاحظتو هنا اللي عاودنا درنا اون كوط وحده اخرى بالنسبه ليه كتولي لا كولور موف، دونك il est sur contrainte. دونك سوبريميوها ونرجعو نكملو. ici غنديرو هذا بالنسبه لهاد لاكس هذا اللي هو لاكس زد. هنا ناخدو 50. دابا غيبقى عندنا الطول والعرض كومسا. غادي ناخدو غيولي عندنا ان اسكيس ايزو كونترانت. فوالا ناخدو فيه 100 على العرض ديالو غادي يكون 50. comme ça l'esquisse كامل il est bien positionné iso contrainte بحال تنديرو ليزوستاتيزم. دونك واخا نبغي نحرك اي تري كيما كان ما غاديش بغيت يتحرك ليا، بخلاف الا حيدت هاد لاكور مثلا بغيت نحرك هاد الخط غادي يتحرك ليا هنا ويرجع هنا. دونك انا خصني نبوزيسيونيه نعطيه لاكود ديالو باش يتبوزيسيونا selon les deux axes ولا selon le plan ديالنا اللي عندنا. بغيت هاد 50 وكدا يكونوا هما ديجا سون طون سيميتري، ولكن الا حيدنا هاد لاكوط يولي عندنا هاد جوج بيضين. دونك نقدروا نديروهم سيميتري بالنسبه لهاد 100 هذا. يسوفي انك تكليكي هنا عليهم جوج كيعطيك واحد لاكوط ديال الصون. كتجي هنا كتكليكي دغوات كتعطيك اوتوريزي ان اكس دو سيميتري. فوالا وتختارو هو هذا. دونك اوتوماتيكمون تيعطيك العبار اللي ما بين هذا الخط وهذا لاكس هو نفسه اللي هذا العبار هذا الخط وهذا لاكس ديالو. هذا كمثال. ناخذ شي مثال اخر اللي هو عبارة عن سيركل. السيركل كما كتعرفوا عندها مركز وعندها القطر ديالها اولا الشعاع لو غايون ديالها tel que le rayon est égal à d sur 2. دونك فهاد لوتي كاتيا خاصك تعطي ديفيني لو ديامتر. فوالا اللي ديفينيتي لو ديامتر قبل ما ديفيني الديامتر كيبقى عندك هذا تيتحرك. دونك لا كيبقى كيتموديفي هاد لو ديامتر ديالها.
الوغ حنا تنجيو تنعطيو اون كوت ديالو نختارو هي 100 ملم سيو. دونك مازال عندنا حنا هذا مازال لا بيس تتحرك، دونك مازال ليسكيس تيتحرك في لو بلان. خاصنا نبوزيسيونيو، دونك اش غنبوزيسيونيو لو سونتر ديالها بارابور هاد لي دو زاكس هادو. الوغ نعطيو سولون لاكس Y نعطيوه مثلا 100. بالنسبة لهاد لاكس نعطيوه 100. إذا لاحظتو l'esquisse devient vert. هذا هو لو بوت ديال اننا نديرو لا ميز اون بوزيسيون، rendre l'esquisse iso contrainte. دونك الا زدنا اون سول اخرى كيف ما كانت بالنسبه مثلا هذا غيعطينا اون كولور فيولي، يعني signifie que l'esquisse est surcontrainte. Donc il y a des contraintes les aidées. Le vert signifie donc passe, donc il est activé. ناخذ مثلا هاد لا بياس مثلا هادي كتعطينا اوتوماتيكمون لا فورم. بغينا نبوزيسيونيو ديجا كيعطيك اون كوت هنا اوتوماتيكمون في اللوجيسيال، تيعطيك واحد لاكوت تما ديال لو غايون ديال هاد لو سيركل هذا. ممكن تمسحها انت، ممكن تردها، ممكن تموديفيها. دونك ناخدو 20. مازال عندي انا هاد ليسكيس تيتحرك هكا تيتحرك هكا، دونك كيتموديفيا. دونك خاصني بوزيسيوني سولون هاد لو بلان هذا، وعاد ندير لي كود ديالو اللي كنحتاجهم انا في لا فابريكاسيون ديالي ولا لا كونسيبسيون ديالي. الوغ نديرو بالنسبه لهذا نعطيو اون كود. الا لاحظتو كلشي هاد لي دو تري هذا خضرو، دونك حيت عند هذا بوزيسيوني بالنسبه لهذا 20 ملم لو غايون ديالو، دونك الى على عرفنا المسافه هنا غتكون هي 40. وهذا بوزيسيوني بالنسبه للاكس Y ولات 92 نديروها 100. دونك اوتوماتيكمون ولا فيغ، دونك il est iso contrainte. ولكن مازال لا بياس مازال ليسكيس كامله ما كملاش، دونك مازال تتحرك لينا في هاد لو سونس، ما عمرها غتحرك في هاد لو سونس هذا. مازال هادو تيتموديفياو. فوالا داكشي علاش غادي نختارو بالنسبه لهاد علاش غادي نبوزيسيونيو هاد لو بوين مع هاد لاكس هذا، ونعطيو اون كوت اللي هي 70. دابا بقى غير عندنا غير هذا اللي نو ما عندوش لي كونطرانت ديالو، دونك خصنا نديرو لي كونطرانت ديالو سولون هاد لاكس. دونك بالنسبه لهاد لاكس اولا بالنسبه لهذا اللي ديجا بيان بوزيسيوني بالنسبه لي زاكس لاكس برينسيبال. دونك il suffit في هاد لو سونتر ديال هاد لو دومي سيركل ديالو يتبوزيسيونا بالنسبه لهاد لو سونتر او بيان بالنسبه لاكس. on va prendre 70 كما الاولى، ou bien كاين هاد لا سوليسيون، ou bien كنمسحو بجوج هاد لي سوليسيون لي دو سوليسيون كنديرو لا سيميتري ما بين هاد لو دومي سيركل بالطريقه اللي قلنا قبيله. اوتوريزي et je clique ici, puis كنعطي لي سونتر، كنعطي لهاد لا ديستانس اللي بيناتهم اون ديستانس مثلا 100. فوالا غادي نجمعو بجوج ويعطينا 100 افيك اون سيميتري. الا عبرنا درنا
ما بين هاد لو سيركل، ما بين هاد لو سونتر و لاكس غنلقاو 50. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنسوش بارطاجيوه مع صحابكم، ديروا سبسكرايب للشين ديالي. شكرا.